حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء